السلام عليكم، مرحبا بكم عند رياض الأقمشة. رانا حاليا في les remparts en face باب علواني تاع الجلد. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. اللي وعدناكم به ال miroir، بصحتهم اللي داو اليوم. وعليكم السلام اخواتاتي اكل، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يهديك ربي صور بالعقل. انا قلت لهم بعد نجيب لكم كاميرا مان يعود يصوركم، نجيب لكم كيري ويعود يصور. انا الله غالب بقدم في الفجر. هذا اللي وعدناهم به، انا فرح حضرناه اليوم من ال dépôt. ان شاء الله يبارك ما شاء الله. coton suprême، انا toujours كل يوم موفركم في سلعه جديدة. رانا على قدم وساق غير على جال les clients تاعنا باش يديو حاجة toujours جديدة، حاجة toujours tendance ب prix مليح. ام شعيب الحامده لله، بصحتي ديت منه، بصحتك اختي ولا غا بصحتك. بارطاجيونا live، بارطاجيونا live. مرحبا بكم عند رياض الأقمشة، عند كريم شي كريم. رانا حاليا في سطيف في les remparts en face باب علواني تاع الجلد. بسم الله نبداو نعطيكم سلعة جديدة اللي دخلت اليوم. دخلتنا سلعة قوة كالعادة وسلعة solde. حنا حاجة solde ما نجيبوهاش، اللي اشترى مدومونديا كي تعود حاجة ماهيش solde ما ندخلوهاش الحانوت تاعنا، نخدمو غير solde. عندنا هذا جبناه البارح، راهو مشى اليوم fort الله يبارك. هذا ثاني اليوم مشالنا fort، داو منو عجبهم tissu تاعو بزاف، حاجة تاع صيف، حاجة tendance، فيها تيل، فيها البابونج هذا. عندنا الفبرانات هذو دخلوا فيهم جدد. وصباح خير جارية. ها دخلوا لنا ريشات جدد، وكاين تاع البها كيما هذو دخلوا لنا اليوم الله يبارك. سلعة وسومة. هذه في الجين، ها في brand تاع الجين، فيها كولارات باهيين. بسم الله. هذه تاع فلامينغو هاي زاد دخلت، اللي خاصها اللي خلاص اللي جات تحوس اليوم على تاع فلامينغو هي دخلت. هذا وين دخل حطيناه، فيها trois couleurs. دخلتنا هذه motif باهي بزاف، فيه quatre couleurs، فيه في ال vert وفي الموف وفي ال bleu وفي الروج. دخلت لنا هذه à carreaux، ها les couleurs تاعها. دخلتنا هذه انا toujours نخدموها tendance وباهيه بزاف، ها style africain. ساتان فتناه، دخلنا ساتان كيوي هذا، ها les couleurs تاعو. هذا ساتان كيوي. دخلتنا الوردة هذه، هذه دخلت البارح. الله يبارك، كل يوم سلعة تتخلط لنا ما بين جديد والقديم، tellement كل يوم نحطو جديد، الله يبارك. كنا فيه هذه، ها les couleurs تاعها باهيين بزاف. دخلتنا هذه، ها هام les couleurs تاعها. دخلتنا هذه ثاني حطيناها صباح، مشات لنا fort، الله يبارك. غدوة ان شاء الله هذه اللي وعدتكم بها، قلت لكم غدوة صباح نحطها، راني حطيناها اليوم صباح، مشات لنا fort روعة، الله يبارك. داروها les robes تاع برا، داوها على جال les jupes، تصلح fort، الله يبارك. حطينا هذه، ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو لنا خواتاتي ال live، رانا على جالكم نحطو في السلعة الجديدة هذه، في السلعة المخيرة، رانا خيرو فيها غير قلب الحبة. بارطاجيو لنا ال live maximum، بارطاجيونا في les groupes تاعكم. كاينة حاجة أخرى ثاني دخلت اليوم، couleur زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة 11 12 13 14 15 16 17 19. بسم الله المليفة. المليفة ال premier choix، la haute qualité. فيها 19 couleur. فيها ال bleu ciel روعة. عاملي couleur تاعها. فيها 19 couleur. شوازة ثانية مازالت disponible. عندنا الفبران هذه رانا دايرينها ال solde ثاني، هاي côté منا. البرادا toujours. عندنا قطيفة الهوام دايرين لها prix يقتل، prix باهي بزاف. هذا ما بغيتو، كل يوم جديد. ال satin diamant. غير les couleurs، غير les couleurs مليح، غير الالوان مدروسة. دا japonaise، غير قلب الحبة ثاني. بسم الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. كريب زارا، حجاب، ليكات، روبا تاع خرجة، غير les couleurs المليح. غير قلب الحبة. هذا ما راكم باغيين. الفولار ربي يبارك، سلعة وسومة، سلعة وسومة. بسم الله جديد tissu بوركيني. بارطاجيو لي هذه، بارطاجيو لي ديال tissu بوركيني هذه. هذا ثاني وزاد دخل. الصواري جديد. الله يبارك، الله يبارك، سلعة وسومة ان شاء الله. Tissu بوركيني، بيزو بوركيني، البحر، ال piscine. باهي بزاف. ها tissu burkini باطل باطل زائد باطل في باطل، ها يساوي tissu burkini. ها او solde في الاخر راهو باطل. bisou لاكوست. اللهم زد وبارك، اللهم زد وبارك. مرحبا بكم في سطيف في les Remparts en face باب علواني تاع الجلد، رقم واحد بدون منافس. ها بسم الله ما شاء الله، ها بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم في حانوتكم، مرحبا بكم في محلكم. ها بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو لنا ال live. بارطاجيو لنا ال live، كون نلقى ال live بارطاجا بزاف ندير لكم صفقة كيما تاع البارح والبارح، ندير لكم solde كيما تاع والبارح والبارح. نتوما عليكم بال partage وانا ليا بال solde تاع الصح صح. مرحبا بكم، مرحبا بكم، رانا على قدم وساق غير على جال les clients تاعنا. مرحبا بكم عند رياض الأقمشة رقم واحد في سطيف، ها بدون منافس. مرحبا بكم وتصبحوا على خير.